أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها لي يا رب. أنا محتاج لك، وفي شدتي بلجأ لك. ما انت اللي حاسس بيا، ذنوبي
ما انت اللي حاسس بيا. ذنوبي لو كتير رحمتك أكبر بكتير، قادر تغفرها